Malade, malade. There's food for lunch. Sarah, you want to join us? Where are the forks? Eat together? Okay. Thank you. This is mine. Okay. Oh, sorry. تعي اقعدي هون. كأنهم أخذوا لنا الشوك. دقدوق. شو؟ كيف الإحساس؟ يا جماعة ال nomination شعور الله يطلع. حبيبي أنا صار امبارح هيديك الجمعة صار في بتحسي هيك بس دقدوق ما تقلي أنا كنت محلك هيديك الجمعة. حتى خلي خلص. بعرف بعرف. Very nice. كيف كان؟ بعرف حبيبي بعرف. It was nice. خلص تعبي نفسيا ما بقى في خلص. Look at your face. You're مظبوط. smiling. أربع جمعة. كيكي like كيف giggles. It's nice. بس كانوا ناطرين برا يقولوا يرموا عليك يقولوا يلا دقدوق امضي هون امضي. زعلت سارة، زعلت على بنت سارة، بنت صغيرة. ميدو؟ أنا واقف أهلي عم يزتوا لي هدايا، في واحد عم يزت لي مدري شو الشغلة صغيرة، وبنت عمرها شي تقريبا شي 14 سنة اجت ماسكة صورتي واجت لعندي قالت لي دقدوق، ركض علي، قام اجى هذا بلا ما نحكي الحمار اللي واقف عمل لها هيك، قام وقعت على الأرض. لا انه هيك. أنا كنت حموت، أنا كنت حانسف بإجري هيك عمل لها، بس هو مو قصده يعني، عمل لها هيك قام وقعت على الأرض. لأنه بتعرفي I thought انه everybody got أنا حطيت لا حبيبتي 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 حبيبتي. حرام. So I was like, you know, why not? يا الله. Good brother. يلا ام احمد يقول لي Top one. Look, mama's boy. احمد امك تقول لك Get it? Christy? لا دو مش وقتنا، رح يجي وقتنا بس مش وقتنا. Enjoy. Mohambi. Mohambi. موهامبي. طيب كيف غنينا معه؟ غنيته كثير حلو بس مش معقول شو عمل على المسرح. هو واثق من حاله. واثق من نفسه كثير. يا بس بعدين الايام بس نحن قاعدين محصورين هون، هو برا قاعد ابصر شو عم بياخذ. لا نحن عم نوقف على الهيدي، هو ما وقف. ما حصل. معه حرية، نحن محصورين. نحن اذا تحرك من البيضة تسترجي. لا بس كيف كانت مهم يعني؟ مش معقول، انا جلطني والله بصراحة يا زلمة. حركاته صاروا يرقصوني حركاته بس. كمان كمان كمان. Because he's a rapper. 30 30 30 30 الله 30 30 30 30. شو اسمه غنية؟ Situations. لا لا الاولانية اللي غلطت فيها. I wanna boom bang bang with your boom body. Bang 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 boom. I boom. I wanna boom bang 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 boom. كيف كانت الراب؟ بتجنن معك كثير حلوة. ايه؟ بس هو عن جد يعني ما بصير يدخل معكم، مثلا جملة لك ليش عم يقول معك هو؟ جرب بس ما ايه. لا قال ما وقت ما قلت تبع البني قال هو معك. ما قال شيء. خلص غيروا السالفة. لا عن جد ما قال شيء. Did he was he rapping? لا. That was on me. أنا عملتها هيك. هو قال ك ك ك. No أنا عملتها. أنا عملتها كلها، غيرت أصوات وكل شيء. Ask the people. Yeah, she did it all. I did it all. وحتى هو عم يعمل، أنا عملت remix remix برا برا برا. أنا كنت عم بعمل هيك. Before we got on.